معاك حاضر يتكلم والعراق الفقر يتألم. سد الجامع. اي بالله جاميط وراكب لي بجرار جر، ما ادري شو يسمونها بالنقريزي. واني بشتغل بالمنصور بشارع ابو جعفر المحصور، صف القلعة بالقلعه بصف العير من الطلعة، يم مطعم الصرصور، بس بصف القلعة بكوفي. لا ها ها بالخمسة تجيني. أني شعرتي أقول شغلتي تنتهي، تدري ليش الساعة؟ تنتهي الساعة 10 بالليل. أقول لك يا برنامج، أني طالع بالشغل بالكوفي، تجون الكوفي أهلا وسهلا. كوفي والله من الطب بشارع أبو جعفر المنصور المحصور، تدري وين تخابرني؟ هو هناك يم المول. نزل لي الجامع. هاي مو شارجر، الله حطيتني بصوبه. انت خابرني ان اني نسيت اسمه، وانا خابرت مو الطب يم المول، تجي بشارع ابو جعفر المنصور يم مطعم الزرزور من الصرصور، تميطني بتفلون، انطيك العنوان. هو الباص نفس الستيان ولا انا نسيت العنوان؟ يعني الباص زي الستيان. يلا تعالوا من تصير ليل. تسمع يا ابن الكلبة.